أهلا بيكم في مطبخ السعادة. النهاردة عندنا طريقة جميلة لعمل الكحك، ودي المقادير. أول حاجة عندنا الدقيق، هننزل عليه بالخميرة، وبعدين برشة الملح والسمسم وريحة الكحك، ونقلبهم كويس. وبعدين عندنا سمنة أو زبدة متسخنة كويس، هنبتدي ننزل بيهم على الدقيق، وأهم حاجة نفركهم كويس بإيدينا عشان يوصل السمنة لكل حبات الدقيق. وبعدين عندنا اللبن الدافي، هننزل واحدة واحدة على الدقيق لغاية ما تبقى معانا عجينة بالشكل ده، بنفس القوام ده. لو احتاجت لبن تاني ممكن نزودها، ونغطيها ونسيبها ترتاح ربع ساعة. وبعدين هنبتدي نشكلها ونعملها كور، وممكن نحشيها أي حاجة احنا عايزينها، ملبن أو فستق أو أي مكسرات أو أي حاجة احنا نحبها، ونعملها زي الكورة. وممكن باستخدام أي شكل احنا نحبه من عندنا من أدوات الكحك، أو بالمنقاش أي حاجة. وبعدين هندهن الصينية خفيف بالزيت، ونحط فيها الكحك بتاعنا ونسيبه يرتاح حوالي نص ساعة. وبعدين ندخله الفرن على درجة حرارة 180 من 20 دقيقة لنص ساعة. وبعدين نسيبه يرتاح خالص ولغاية ما يبرد خالص، وبعدين نبتدي نرشه بالسكر البودر أو على حسب الرغبة. وأتمنى حضراتكم تجربوه، وانتظروا المزيد على مطبخ السعادة. بتمنى الفيديو كان عجب حضراتكم، ولو عجبكم ما تنسوش لايك على الفيديو واشتراك في القناة، وممكن تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي الموجودة أمام حضراتكم. وانتظروا المزيد من الأكلات الجميلة على مطبخ السعادة.